اهلا وسهلا حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اول حاجة بغيت نشارك معكم ال vlog ديال اليوم، ولكن من فقت حتى ان شاء الله حتى نسالي ال vlog. اول حاجة درت الروتين ديالي اليومي، ومن بعد جيت حضرت الفطور ديالي كما كتشوفوا، ودابا غادي نفطروا. من بعد غنمشيو نخرجوا باش نشوفوا فالنسيا. خليكم مع الفيديو حتى النهاية. دابا البنات حنا وصلنا لفالنسيا. الصراحة المناظر غزاله ومازال مازال زي الاجمل فين غنديكم دابا. صراحة زوينة بزاف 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 بزاف. كنتمنى تنال اعجابكم وتساراو معايا، تفوجوا شوية، نحيدوا القنت. انتم البنات دابا كنتساراو في فالنسيا، دي مدينة اسبانيا. مدينة فالنسيا موجودة في اسبانيا. يلا سمعتي واش هذه الحاجة زوينة الدنيا بزاف وفيها ما يتشاف. كنتمنى تنال اعجابكم الخرجة ديال اليوم. كما كتشوفوا صراحة منظر هائل. كنتمنى كون كنتو معايا كامل الناس اللي كنعرف، كاع اي وحده كتعرف رشا شانيل اولا مابونيه ليها، كرهت شكون كانت معايا. المهم راكم معايا ولو غتشوفوا هذا الشيء. بهذه المناسبة اليوم 21 مارس بغيت نوجه تهنئة لجميع الامهات وخصوصا الام ديالي. بغيت نقول لها كل عام وانتي ماما، الله يخليك ليا يا ربي وتولي في عمرك ويخليك ليا، ونشكرك بزاف على اي حاجة درتيها على قبلي، على شكرا بزاف ليك على اي حاجة، وسمحي لي في نفس الوقت الا شي مرة زعلتك. بغيت كذلك نهنئ الام ديال الزوج ديالي الحماد ديالي بهذه المناسبة. بغيت نقول لها كل عام وانتي الله كل عام وانتي بخير، تنتي الله يخليك لينا ويطول بعمرك. وجميع الامهات بغيت نقول لكم الله يخليكم تاج فوق راسنا. المهم انا مرة غتشوفيني سكت حيتاش كتشوفوا البنات، صراحة المنظر رائع. غنقرب لكم شوية. دوك الناس كيخلصوا هذاك بحال فلوكه ديالنا ديال المغرب. اي شحال زوينين، شحال زوينين. يلا هذه بحال شي لوحة البنات فنية. صراحة مناظر غزالة والله. اجي نوريكم واحد الحاجة. انتي سيري لهذاك القنت وانا غنمشي لهذا القنت وغادي نهضر انا وياك وغتسمعيني بالي. غنسمعك. يا اجي انتيا حدا فيكم تمشي. البنات كاين هنا واحد هاد البلاصة، هاد ديك البيضة اللي كتشوف بحال دايرة، اي حابسينها واقيلا. المهم هذيك البلاصة كتسمع القنت الاخر الا هضرت. صافي. دابا انت غتمشي لهذيك الراس. المهم هنايا انا غادي نكون هنا حتى نتوما غتسمعوا معايا. انا غنكون هنا وهي غادي تكون في هذاك الاخر كاع اللي حدا داك الراجل. المهم هاهي البنت اللي غادي تمشي، هذيك اللي لابسه اللي هي غادي تمشي تمايا يعني، وانا غادي نمشي هنايا وغادي تسمعوني كنهضر معاها وغتسمعوا صوتها وصوتي. donc فيها واحد الحاجة اللي هي غزاله صراحة. المهم على ما وصلت البنت كما كتشوفوا راه هي غادا، ديك اللي لابسه ال beige veste beige الصديقة ديالي، وانا غنهضر معاها من هنا وغادي تسمعني. حبيبتي كنسمعك بالمزيان. انتي مزيانه؟ الحمد لله، الله يكبر بك حبيبتي، نبغيك انا حبيبتي. كما شفتوا هي كاينه في هذاك الجانب، انا غنوريها لكم فين كاينه في الاخر، وانا كاينه هنايا وكنسمعها وكتسمعني. اشنو قلتي؟ وجهي واحد التحية للناس اللي كيسمعوك ديال قناة رشا شانيل. هاد المنبر وهاد البلاصة الزوينة الغزالة اللي كاينه انا وصاحبتي رشا. شكون رشا؟ ها انا رشا واقفة هنايا. مباركة. المتتبعين القناة ديالي. ديال رشا كنبغيو نتبعوها، راه غزاله غزاله وديك الزين، وانا بزاف رشا كلها قلبا وقالبا ومضمونا كلها زوينة بزاف. الله يكبر بك حياتي، لهلا يخطيك بيبي، شكرا. وكذلك كنرجع واحد التحية للصديقه ديالي الاخرى مباركة، الله يدومها صحبه ان شاء الله. لا هي مدينة سياحية، مغاربة. هي مدينة سياحية 100%. حتى المنظر كتشوفيه من الفوق كيكون غزال. مشي تطلعي فوق القنطرة. ان شاء الله نطلعوا ونشوفوه من تما، شوفوه معنا حتى المتتبعين. ضروري دابا مسافرين معانا. لا. مع رشا كلشي تشوفوه العالم كامل. ان شاء الله باذن الله. والله ما عرفت، ما نقدرش نعطيك exact بالضبط، والله ما عرفت. كيف جاتك فالنسيا؟ شنو تقولي للناس باش تنصحيهم اللي بغى يجي لاسبانيا واللي بغى يجي لفالنسيا بالخصوص، شنو تقولي ليهم؟ صراحة فالنسيا زوينة وفيها ما يتشاف بزاف وزوينة حيتاش فيها رشا. لا يخطيك انا حبيبتي، حيت الله معاك يكبر بك. كلشي كيبان لي زوين، بصح اللي جا كنصحو يجي لهاد البلاصة هادي حيت vraiment شي حاجة زوينة، وحتى psychiquement شي حاجة بحال méditation، كتجلس كترتاح. voilà الجو ديالها كيفاش دايرين، التركيبة ديال صراحة غزاله والله. voilà vraiment كت soulager، عجبتني بزاف وداز. ايوا مرحبا بك، وان شاء الله بالمعاوده كما كيقولوا. مرحبا بك في اي وقت تجي لاسبانيا، مرحبا ان شاء الله. غزاله ديالي الله يخليك، شكرا بزاف. لا اختي انا غنجي ساره الحبيبة ديالي، ولفتني رشا مساليه. مرحبا حياتي، مرحبا مرحبا بك، الله يخليك. دابا البنات حنا طالعين في الدروج وكاين هذا المنظر حتى هو، حبيت انني نشاركو معاكم. صراحة فالنسيا بدينا غزاله بزاف وفيها ما يتشاف. ان شاء الله كل مرة نوريكم شي حاجة. صراحة مناظر ولا أروع. ايوا حبيباتي، صراحة النهار كان زوين. Ay perdón. Ay صراحة بلاصة زوينة والله. هاديك اللي تما بحال ماشي بحال كافي، كيجيو الناس كيشربوا فيه هكا، تقدر ديري فيه شي عرس تما، عندهم شي حفلة. انا نقرب لكم، تما عندهم شي حفلة وكيوجدوا فيها. صراحة هنايا دير العرس ديالك شي حاجة واو خيالية والله، واو. حبيبتي حتى هي. هي راه ماشية ثانية. صراحة بلاصة زوينة هي فالنسيا كما قلت لكم وكنعاود، يعني فالنسيا مدينة سياحية 100%، يعني 100% سياحية. فيها ما يتشاف صراحه، غزاله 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 غزاله. انا كتعجبني قلت لكم فالنسيا وكما بحال شكل كازا، يعني ولو تبقاي سيمانه ما غاديش تكمليها بكثرة الكبر ديالها، وفيها ما يتشاف. هذا هو اللي عجبني فيها ماس. كما كتشوفوا السياح كيجيو ليها من جميع النواحي. نقرب لكم تشوفوا، من جميع النواحي فيها السياح. وهذا حبيباتي هو النهاية ديال الفيديو ديالنا، كذلك الخرجة ديالنا صراحة دازت خرجة غزالة غزالة غزالة. كنتمنى حتى نتوما ينال اعجابكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش ديروا لي اشتراك في القناة ديالي الا ما كنتوش مشتركين، وتعليق وشي commentaire غزال اكيد بحالكم. ما تنساوش تبارطاجيوها مع les amis ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد، مرحبا لكم. اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير لكم دوره في فالنسيا. غنمشيو دابا ناكلو، من بعد غادي نمشيو ل ancien bolígrafo aquarium. نوريكم صراحة فيه منظر هائل. مدينة فالنسيا كتواجد في اسبانيا، مدينة سياحية 100% وفيها مناظر زوينة. دابا وصلنا لواحد الحانوت ديال الكباب. كتشوفوا دابا جينا باش ناكلو، من بعد غادي نكملو باش نمشيو للاكواريوم. الغزالة ديالي كما كتشوفوا هاني حنا وصلنا دابا ال bolígrafo سميتو الاكواريوم ديال الحوت كما كتشوفوا. المهم غنكتشفوا مع بعضنا المناظر اللي كاينين فيه، واخا انا déjà شايفاه، وهذا علاش جيت على قبلكم باش وعلى قبل الصديقة ديالي جات من المغرب باش نشوفوه جميع ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا البنات دابا غادي ندخلوا. بالنسبة كما قلت لكم هذه فالنسيا وهذا الاكواريوم كاين في فالنسيا. بالنسبة للدخله ديالو الا بغيتي بلا سينما بلا حتى شي حاجة كتحسب لك 300 درهم، يعني 30 اورو. المهم كما كتشوفوا. المهم كما كتشوفوا البنات دابا دخلنا عاوتاني هنايا. هنا كيشرحوا لك كل حوته واشنو. المهم كنتمنى تكونوا كتسمعوني، نسيت ما جبتش الليزيات. Давайте здесь, ребята. عرفتوا البنات كتحسوا بواحد الراحة نفسية وانتم كتفرجوا في هذا الحوت، صراحة احساس رائع. كترتاح نفسيا وانت كتشوف. هادو الاسماك اللي كاينه تمايا، داير لك هنا كل واحد والاسم ديالو. عرفتوا البنات واحد الحاجة اللي هي زوينة بزاف، احساس رائع بزاف. كما كتشوفوا البنات دابا دخلنا لواحد النفق كله من الفوق حوت. عرفتوا البنات واحد الحاجة اللي هي زوينة بزاف، احساس رائع بزاف. والله ما عرفت. دراسات. الانسان. شنو هو؟ صاحب الانسان هذا ما تيهضرش. خليك كيف. المهم بلات كنعتذر ما كايناش الاضاءه، ولكن انا كتعيشوا معايا اللحظه حيت اصلا هنا كيكون الظلام. كما كتشوفوا البنات خرجنا من الاكواريوم، وهنا سميتو اونيغرافيكو. دابا غادي لبلاصه اخرى نشوفوا عاود شنو كاين. Pues no sé, estarán dejando paso, mira ahí. Piscine. Vas a ir por ahí, pues vamos a ir a por ahí. Du kommst nicht mehr rein, wenn du machst so. Das heißt, wir machen jetzt so eine Fußballzone. Du kommst rein, aber ich komme nicht mehr in die Zone rein, wenn ich einmal rausgehe. Verstehst du? Mach mal einen Zettel, den Klartext. كما كتشوفوا، حنا جينا دابا باش نتفرجوا. Mira, mi que está por aquí, luego se sale. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. الله أكبر الله. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم جيت كما كتشوفوا طبلة العيد، جيت باش نهنئكم بالعيد واجواء العيد. عيد مبارك سعيد، باش يدخل عليكم باش كتمناو ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر وكل امان يا ربي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم اجواء العيد ديالي كامله، من اللي فقت من دابا حتى ان شاء الله نمشي للمصلى. المهم غدوز معايا نهاري، مرحبا بكم. كما كتشوفوا هذه الطبلة ديال العيد ديالي. المهم وجدت الرغايف، ان شاء الله غنشارك معكم الطريقة ديالهم، والحلوه اللي كنت déjà شاركت معكم، والمسمنات والرغايف على نوع اخر. صراحة كنت ناوية انني نفيق شوية بكري ونوجد البسبوسه، ولكن شوية صبحت عيانه شويه، ما قدرتش نوض. المهم هادشي اللي قسم الله. المهم خليكم معايا تشوفوا نهاري كيفاش غيدوز. عيد مبارك سعيد باش كتمناو مرة اخرى. لا يخفى عليكم اننا بالامس القريب كنا او كنا جميعا، وكان المسلمون في اقطار الارض ينتظرون حلول شهر رمضان وينتظرون مجيء هذا الضيف الكريم المبارك الذي حل بالمسلمين، الذي حل به فاكرمه من اكرمه، واستغل ولادته من استغلها، وضيع من ضيع، فنعوذ بالله من ان نكون ممن ضيع. شكرا الايمان. اذا كان المسلمون في رمضان في موسم صيام وقيام وقراءة ودعاء وتضرع وعمارة المساجد وتسبيح وذكر، يعني الى ما ذلك او الى ما ذلك من الامور الكثيرة التي تقرب الى الله جل وعلا. فنحمد الله حمدا كثيرا على ان وفقنا واعاننا على الصيام واتمام الصيام والقيام، فنساله جل وعلا ان يتقبله منا وان يجعله شهيدا لنا يوم القيامة، وان يجعله شفيعا لنا، وان يعيده علينا اعواما عديدة وازمنة مديدة مديدة ونحن الى الله اقرب. امين. اخوه الكرام، ايها المسلمون، اذا كنا ننعم بتنوع الطاعات وتنوع العبادات، فهل سنبقى على هذه الحالة التي عشناها مع هذا الضيف الكريم الذي كان معنا؟ هل سنبقى على ما كان عليه العالم؟ سنبقى على ما كنا عليه في عبادة وصيام وقيام ودعاء وتضرع واتصال بالله جل وعلا. قال صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. ستفرحون، ستفرحون بصيامكم يوم لقاء ربكم، ستجدون أفضل مما كنتم تتصورون عند الله. أيها المسلمون، ما أجمل العيد، ما أجمل العيد، وما أكثر مقاصده وأسراره. فالعيد يعيد على الإنسان أو يعود على الإنسان بالفضل والخير. فنعمة العيد لا تتحقق إلا بماذا؟ لا تتحقق فضيلة العيد ولا تشع بهجته إلا بظهور، بإبراز ملامح السرور والمودة والإخاء والصفح والعفو والتسامح. إذا لم تكن هذه فلا قيمة للعيد حينئذ. إخوة الإيمان، فيتجمل المسلمون، وقد جئتم وقد لبستم أحسن ثيابكم وتطيبتم بأحسن الطيب، وجئتم بقلوب تقية نقية رقيقة لينة تريد الصفح والتسامح والعفو والتجاوز عمن أساء إليه. إخوة الإيمان، فنتحدث عن هذا التجمل وهذا الجمال الذي يحبه الإنسان، فما أجمل أن نكون متجملين بأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. دابا البنات، كما كتشوفوا جيت من المصلى، دابا غنحضر معكم الكسكسو. المهم راكم عارفين انا عندي الدجاجه قسمتها على جوج، عندي هنا بصله ومطيشه ومطيشه محكوكه والتوابل، التوابل كامله: سكينجبير، الخرقوم، البزار والربيع، القزبر والمعدنوس والزيت ليسيور والزيت العود. دابا غندوزو لطريقه التحضير. المهم غادي نشارك معكم غير نهاري وطريقتي في تحضير الكسكس. غنبداو على بركة الله. اول حاجة غادي نديرو، غادي نضيفو الزيت اللي هو قلت لكم زيت الزيتون مخلط مع زيت العود. دابا غنضيفو الدجاج، المهم القدر اللي بغيتو ديال الدجاج. انا عندي هنايا الدجاجة قسمتها على جوج. ومن بعد البنات غادي نضيف البصله والمطيشه ديالي، انا كنديرهم كلهم يتقلاو في دقه واحدة. يتقلاو مع بعضهم. ودابا غادي نضيف القزبر والمعدنوس. ودابا البنات غادي نبدا نضيف التوابل كما كتشوفوا: الكركم، سكنجبير او الابزار الابيض، البزار عفوا، وغنضيفوا البنات الملح. بالنسبة للتوابل البنات راه كتبقى على حسابكم. ودابا البنات غنخليهم يتقلاو من بعد ما ضفت ليهم نخليهم يتقلاو مزيان ونرجع لكم. دابا البنات غادي نضيف ديك المطيشه اللي حكيت حتى هي من بعد ما تشرمل ليا شوية الزيت ديالي، حتى هي غادي نضيفها. البنات خليت المرقه ديالي تقلى وغادي ندوز باش نحضر الكسكسو ديالنا السميده. دابا غادي نفزكها. نحاول نوصل ليها الماء كامل. دابا البنات كما كتشوفوا من بعد ما بسبستو بالماء، دابا غادي نزيد ندير ليه شوية زيت العود. وغنبدا نبسبسو عاود بالزيت العود. المهم غير طريقتي. باش كندير ليه. اما كل واحد بالنسبة للكسكسو كل واحد والطريقة ديالو كيفاش كينصاب وكيفاش. دابا غادي نصاب كلشي وغادي نسد نروي ونسد صافي وندوز ندير الكسكسو. وبالنسبة للرواق نروي بالماء سخون. دابا البنات كما كتشوفوا هاني رويت دابا الكسكسو ديالي المرق ديالو. دابا غنسد عليه ونخليه حتى يطيب. دابا غادي ندوز للكسكسو غادي نديرو باش يفور. البنات دابا درت الكسكسو ديالنا يفور. والمهم بغيت ندير لكم هادشي مقتطفات صغيرة باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم دابا نوريكم دابا حتى نبغي نفكي ونوريكم ان شاء الله. البنات هو الكسكسو ديالي وجد. كنتمنى ينال اعجابكم النهار ديالي كيفاش دوزتو. وعيد مبارك مرة اخرى، نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيتكم تدوزوا معايا نهاري، تشوفوا كيفاش غادي يدوز. غادي ندير vlog. تبداو معايا من الاول. دابا كما كتشوفوا يلا خرجت دابا من الدار. غادي نمشيو واحد البلاصة عند واحد البنت عندها واحد بحال شكل فيرما، غنمشيو ندوزو عندها اليوم النهار. وكما كتشوفوا غتشوفوا معايا كاع المراحل. غنمشيو للسوق هنايا، السوق الاسبوعي كيحطوا فيه الحوايج. وكذلك دابا اول حاجة غادي ندير غنمشي عند الجزار غناخذ شي حاجة. هادشي اللي غادي نديرو، ناخذ الشوا وداك التخربيق، ومن بعد غادي نمشي للسوق وغتشوفوا كاع المراحل ان شاء الله. نتلاقاو في تتمة الفيديو. دابا البنات كما كتشوفوا مشينا عند الجزار، ودابا كما كتشوفوا هذه هي الطريق ديالو. دابا حنايا غادي وهانتوما غاديين معايا. كما كتشوفوا انا دابا وصلت حدا السوق. المهم انا غادي نقطع و نشوفوا شنو كاين. ماشي مشكل. المهم كما كتشوفوا البنات هذه هي البديه ديال السوق. نشوفوا شنو خارج شنو كاين هنا. كيكونوا فيه حوايج. ماشي médical، وهادشي وحده médical ماما. كما كتشوفوا البنات هادو صنادل ب5 اورو، هادو 3 وهادو 3 اورو. بلاتي وقيلا هادو médical. هما دوك 3 اورو. هذا البنات 10 اورو كسيوات. كما كتشوفوا البنات هادو 3 اورو. كتشوفوا البنات هذوك الحوايج غزالين ب 3 اورو من Ebacher، تخفيضات. هل يدك ها يعني هذه حتى هي البنات عندهم حوايج زوينين 3 euros. البنات عاود هادي صراحة داكشي غزال. البنات دوك الاكسسوارات، الصراحة بعض المرات كناخذ شي تخربيقه من هنا كتصدق ليا زوينة صراحه، ما كتخسر ما والو والله. ودابا حبيباتي كما كتشوفوا ضربنا دوره خفيفة في السوق، ودابا غادي نتوجهوا باش نمشيو للطوموبيل باش نمشيو عند البنت اللي كنت قلت لكم غندوزو عندها النهار، صاحبتنا في عندها واحد الارض وبنات فيهم بحال شكل فيرما، المهم فيرما ماشي بحال شكل فيرما، غير هي مازال عاد سكنات عاد كتصلح فيها وداكشي. صراحة بلاصة زوينة، المهم غادي تشوفوها. وحاولت في الطريق ديالي ملي انا غادا للطوموبيل حاولت نشارك لكم بعض الاشياء اللي في المدينة ديالي، بحال هاد التندات، بحال المهم ها نتوما كتشوفوا. ومهم عندها برا غنمشي نوريه لكم الشجرة ديال اللوز ديال الكركاع ديال المزاح، عندها بزاف تما. انا نحاول نقرب لكم تما هذوك البلايص، عندها تمايا الدجاج والقني وشحال من حاجة. المهم هادشي كلشي ان شاء الله نشاركو معاكم. دابا عاد وصلت كما كتشوفوا. ومهم جينا هنايا نبدلو الجو. المهم هي يلا خدات هاد الفيرما مازال كتصلح فيها الدار اللي جينا ليها. المهم كما قلت لكم هما يلا خداو هنايا يلا كيصلحوا. المهم هذا كيبغي يبدل الجو شوية على المدينة هنا على الاجواء ديالها. كما كتشوفوا البنات دابا غنبداو نبريباريو. كما المهم كل واحد شنو هو دار. هنا déjà جابوا هذا مشرمل، هاد الفخوضه ديال الدجاج، وهذا باش غادي نصايبوا شلاضه، وتما هذوك الشحمه وهداك الشيء باش غنبداو نشويو. هذه الكفتة هي اللي غادي نبداو نشرملو فيها. هنايا التقليه كطيب. هذا بوتنجان مشوي كون درت في الفريغو. دابا ملي جينا عند صحاباتنا غنقطعو ونديرو في المقله ونديرو فيه زيت الزيتون والمعكنوس والثومه والحار، كيجي بحال الشليضه، كيجي واعر بنين بزاف، شوي كثر ولذيذ ولذيذ ما نقولكش عليه وصافي هائل. زوين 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 والله لا فوكس. يلا الزين، سلامه. خليتوني بوحدي. ايوا، حنا ما سخيناش. زوين. مرة اخرى ان شاء الله. مرة أخرى إن شاء الله. بالتعاويده. بالتعاوده ان شاء الله. ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو يبارطاجي، like like like. لا لا. like like. يخطيك. Partagez، partagez. ها انا اختي، ها. يلا نغمز الموسيقى. يلا، السلام عليكم، سلام. وليدي وليدي عيطاري فيا، قول يا شريفي قول، وانت انا ريفي ناظوري، واش بغيتي عندي ولا بغيتي ماروخه وسير الناظور وسدي. قول شريفي قول، انا عدوي موالي، اش بغيتو عندي لو وصلتي زب. السلام عليكم. سلامه. وطريق، الزين، سلامه. خليتوني بوحدي. ايوا، حنا ما دوزنا سخيناش. نهار زوين. مرة اخرى ان شاء الله. مرة أخرى إن شاء الله. بالتعاويده. بالتعاوده ان شاء الله. ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو يبارطاجي، like like like. لا لا. like like. يخطيك. Partagez، partagez. ها انا اختي، ها. يلا نغمز الموسيقى. يلا، السلام عليكم، سلام. وليدي وليدي عيطاري فيا، قول يا شريفي قول، وانت انا ريفي ناظوري، واش بغيتي عندي.